هذه العائلة ما غاضونيش كي داو لهم السحور قد ما غاضوني وين صابوا السحر، خاطرش حنا السحر في عالمنا العربي ولا حاجة عادية والفناه، mais بصح هذا اللي حط لهم السحر في هذا المكان تخطى العادي، خاطر حنا والفنا السحر نصيبوه في المقابر ولا السحر مأكول ولا حاجة عادية والفناه، بصح باش انت تجيب السحر وتحطه وتبنيه فوق وحاجة مفروغ منها اللي حط لهم السحر باينة واحد من العائلة، واحد من la famille، المهم واحد يعرفهم وداخل لدارهم ومعناتها ماخذ راحته كيما نقولوا. donc حبيت نعطي نصيحة، ما نعطيش نصيحة أنا للسحارين، نعطي نصيحة لما يروحوا يديروا سحور راجل ولا مرا، نقول لهم برك ربي يقول لك، خاطر كاين بزاف يقول لك ان الله غفور رحيم، صح ان الله غفور رحيم، بصح ربي يقول لك ما بيني وبين عبدي فقد غفر وما بين عبدي وعبدي فلن يغفر. حب يقول انت كي تأذي انسان انسى ربي يغفر لك يوم القيامة توقف معه، وإذا دنيت الحدود الله يقدر ربي سبحانه يغفر لك، الله غفور رحيم. هذه هي.